السلام عليكم. هيدا immobilier عبد الواحد وقع له جمعة niveau de villa او هذا duplex، duplex villa، وهذا تكون من الطابق الارضي و l'RDC، l'RDC اللي هو وهذا. غنبداو من تحت. هنايا عندنا واحد débarras، ها هي على اليسار، عندنا بلاصة طوموبيل هي هادي، الزريده ما تقدروش دخلها، هي هادي. vis-à-vis زوين بعيد، ديبليكس مزيان مخير. راه هو هذا الدوبليكس ديالنا. كاين التردد ديال الضوء على حساب داك ال néon اللي الفوق. الصالون ديالنا هو هذا، كاين double salon في الطابق الارضي، تقريبا واحد 300 متر او 320 mètre carré. Bon، من غير الصالون كاين هاد يعني هذا débarras تا هو هنايا، دارو فيه حويجات، دارو فيه شغيلات، شوفوا شنو فيه. Voilà، وهذا قسم هنا واحد ال salle de bain اولا هذا حمام بلدي، هذا حمام بلدي. هذا حمام بلدي، وهذا فيه تواليت، ولكن فيه حمام بلدي. الناس اللي باش يمشيو لحمام الزنق، مرحبا. صراحة ديبليكس مخير. طابلو هذا كاين حدا ال cuisine. هنا اللي بغيت نقول هو ان هذا الديبليكس ديال العشاقة، صراحة الله ديال شي عشاق، لانه كوزينة راه تبارك الله خسور عليها كوزينة، ما تبارك الله. هذه خدمة ديال 9 المليون، 8 المليون تقريبا. الحمام بلدي، ملي كنقول حمام بلدي يعني حمام بلدي، يعني بكل ما في الكلمة من معنى. الثمن راه مناسب. هنايا ما عنديش الساروت ديال هاد الباب، ولكن غنشوفو هنا كاين بلاصة شوية راه خدامة، voilà، وكاين واحد لافابو برا، بلاصة ما كاين الصابون، بلاصة machine à vaisselle. هنا واحد الجريدة بسيطة صغيرة، voilà. هنا واحد السقاية. صراحة كاين خدمة، كاين خدمة وديبليكس ديال الراحة، ترتاح فيه العين، ما فيش charge بزاف بالنسبة للألوان وداكشي. هنا كاين واحد ال chambre ما عنديش الساروت ديالو حتى هو. المهم chambre كبير، راه مشيت من هاد المساحة من هنا تقريبا عند الباب هنا حتى لهنا تقريبا، chambre كبير. إذا double salon، chambre، cuisine راه هي هادي اللي شفنا دابا. وحنا غاديين نشوفو بشوية، غنطلعو دابا l'RDC، نطلعو السفلي. الفيديو جا على غفلة، وبالتالي ملي جيت عجبتني ما بغيتش نزقل هاد ما هيئتش مزيان، ولكن نحاول نوصل لكم فكرة. Bon، هاد الطلعة ديال ال niveau او لا l'RDC. السفلي تا هو فيه double salon، السفلي تا هو فيه double salon، هو هذا الصالون الاول، الصالون الاخر هو هذا. تردد الضوء نتيجة néon vis-à-vis واعر، فيلات بعدين بعضياتهم. الطلعة ديال l'RDC هي هادي، هادو هما الدروج ديال السفلي. Voilà، هنايا غنزيدو شوية لقدام، غادي نلقاو salle de bain. Les salles de bain كلهم ارضية ديالهم رخام. شي علاش قلت العشاقه، لانه مخسوره صراحة، مخسور، مخسور، مخسور finition صراحة، ça mérite كيما نقولوا، لان فلوسها حلال هاد الفيلا هادي صراحة الله. Deux chambres، deux grandes chambres اللي كاين في l'RDC، deux grandes chambres. ايوا باش نديرو ثلاثة البيوتا ويجيو مقوعين شوية، يجيو ناقصين، نديرو deux chambres الفوق. هذا راه suite parentale تبارك الله، راه فيه تقريبا واحد 30 ولا 35 mètres carrés. هذا عنده deux، يعني deux fenêtres، عنده هذيك وهذيك. ماريو ديالنا هو هذا، وهذا ال salle de bain ديال parental، ديال suite parentale. هذا هو ال salle de bain ديالو. Voilà، غنزيدو شوية هنا. ما عرفتش stabilisation ماشي هي هذيك ولا لا، ولكن c'est pas grave. هنايا deuxième chambre، شوف هي تبارك الله قداش. كل chambre فيه طابلو ديالو، فيه الحيط، الصباغه تقريبا اللي ما تملهاش العين. ماريو هو هذا ديال ال chambre الثاني، عنده هنا طابلو ديالو في الحيط ديال papier peint، شي حاجة زوينه. Double salon، deux chambres، ولتحت عندنا chambre، هي trois في كلشي، و quatre salon séjour، وعندنا deux salles de bain، وعندنا salle de bain في ال parental. هادشي اللي كاين في هاد دوبلكس هذا. مرحبا، اكتشفوا ان شاء الله. الثمن ديالو راه مناسب، ما غاديش نديرو في الاعلان. انا بغيت الناس اللي يشوفوا صراحة الله دوبلكس واعر. مرحبا بكم، عنوان راه البستان. اتصلوا ب l'agence ديالنا، ان شاء الله ويكون خير. مرحبا بكم.